اشتقنا لكم. لقينا حديقة جديدة. شو رأيكم نعمل مسابقات؟ شو رأيك حازي؟ ماشي. شو رأيك؟ ايه انا بقول انه انا رح فوز. لا انا لا انا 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 لنشوف. تعالوا نبلش أول مسابقة، مسابقة التسلق. مين بيحسن يطلع أسرع من الثاني؟ كل واحد ياخذ جهة من هون، اللي بيطلع لفوق أول واحد بينزل من على الزحليطة هو الربحان. يلا، 1 2 3. يلا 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 يلا، مين ربح معنا؟ مين ربح معنا؟ يلا رح ياخذ أول نقطة. والله شكله حازم سبقه لحمزة. يلا حازم اخذ اول نقطة. والله يعمل حمزة انه ضيقة كثير عليه. طب تعالوا نلعب مسابقة ثانية. شو هي؟ مين بوقف اكبر وقت على هدلون؟ مين بيستحمل يضل واقف عليهم لأطول مدة؟ شو رأيكم؟ شو رأيكم؟ يلا لنشوف، بنعد لكم. حمزة ارفعوا شوي لحازم خليه يتعلق. ما عم بقدر. ارفعوا. يلا ما عم تحسن ترفعه. ما بقدر. تعال امسك الكاميرا ارفعه انا. اول واحد نشوف قديش المدة. بابا ضل شي يمكن شي 23 24 سنة. 6. حازم كمان ربح معك المسابقة الثانية. بابا لأنه زي شو هو مو في هذا هيك في خطوط وأنا كمان صار حمراء. وجعوا الايدين، بس حازم طول أكثر منك. هلا بدنا نعمل مسابقة جري. من هون بتوقفوا هون عند هي الزاوية، هي الزاوية. ايه وقفوا هنيك، وقف قدامه هون، هون عند هذا الخط، هي الزاوية. كنت تلفوا واللي بيوصل لهون اللي يرجع على هي الزاوية هو الربحة. حمزة من هيك وأنا من هون. لا انتوا اثنين سوا. وقف قدامه هني، بس مو من جوا، من برا. هلا هيك كنت تلفوا كل هي اللفة هيك ترجعوا لعندي. يلا 1 2 3. غشيت غشيت رجع. ما فيها غش، كنت تمشوا على الرصيف مو على الحفة فوق. ما بصير، بعدوا عنه، بعد لهنيك انت. حمزة قرب عليه شوي، قرب هنيك، قرب شوي، قرب. ايه لا ارجعوا لانتوا لورا. إيه بس هو بده يلف من اللفة من البعيد، ما بصير تقرب عليه على الزاوية. يلا 1 2 3. يلا يلا يلا، مين اللي سابق؟ مين اللي سابق؟ مين اللي سابق؟ مين اللي عم يسبق؟ مين اللي عم يسبق؟ مين اللي عم يسبق؟ مين اللي عم يسبق؟ مين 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 حيوصل على خط النهاية؟ هلا حمزة غشت إلك نقطة، هلا حازم نقطتين وحمزة نقطة. لأنه غش طلع من هناك على الرصيف. وأنت غشيت، أنت ما بصير تقرب عليه على الزاوية، قلت لك أنا قرب عليه مشان تبعد عنه. شو رأيك حازم، غش ولا ما غش؟ هلا نقطتين بنقطة. تعالوا نهز شوي في ريال مشان ما تمل. شوفوا في ريال قاعدة لحالها على المرجوحة داق خلقها. تعالوا نهزها لك، زعلت كمان. تعالوا نراضيها. تعال على الفيس هون شمس. تعي العبي هون علي المرجوحة في لولو. فوفو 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 زعلت، فوفو زعلت. يلا قومي قومي من الشمسات، قومي تعالي تعالي، انا اسف. يلا تعالي، انا بدي اشتري لك بوزة مشان ما تزعلي. تعالي قومي هي المرجوحة ما فيها، ما فيها شمس. تعال تعال، ايه ما نزلها نزلها نزلها. تعال عدي على هي المرجوحة ما فيها شمس مشان نهزك شويانة. فوفو زعلها لانه كبير دغري بتزعل، ما بدنا اياها تزعل نحن. يلا تمسكي منيح، هزة قوية. ها تمسكي تمسكي، هلا بتوعي تمسكي. يلا يا لولو يلا. هي مشان ما تزعل لولو. شو بدنا، شو رأيكم نعملنا شي مسابقة جديدة؟ شو بدنا نعمل مسابقة جديدة؟ شو رأيكم نعمل؟ شو هي؟ لا مثلا نحن بدنا نوقف هون، مثلا انت بتقول لون الاخضر نروح نقعد على الكرسي الاخضر. لعبة الألوان، لمس الألوان. يصير في أصفر وأخضر وأزرق وبردقاني، في أزرق أحمر، في كثير ألوان حلوة. تعي نلعب لولو، تعي نلعب لعبة الألوان شوي شوي. حلوة ها. هلا تعوا وقفوا قدامي، وقفوا هون، وقفوا هون، وقفوا هون، وقفوا هون، وقفوا هون. بس لمس. هلا وقفوا، انا بحدد، انا بحدد لكم لون. او هلا بنلعبها هي اللعبة، تعالوا نلعبكم هي اللعبة. وقفوا على هي الحفة انتوا ثلاثة، يا بقلكم تحت يا بقلكم فوق. لا لا، يا بقلكم تحت يا بقلكم فوق. بقلكم تحت بتنزلوا، بقلكم فوق بترجعوا، بقلكم فوق ما بصير، اللي بينزل بيخسر. يلا فوق تحت بسرعة، تحت فوق فوق تحت فوق تحت فوق تحت تحت فوق فوق تحت. خسر حمزة. يلا عيدة ماشي، ما بصير تكون ترد كانوا معي. فوق تحت تحت فوق فوق طلع. يلا فوق تحت تحت فوق تحت فوق تحت فوق تحت تحت. طلع لبرا وفازت معنا لولو بهي المسابقة. وهلا رح نلعب لعبة جديدة اسمها لعبة الألوان. اللون اللي بنحكي عليه بدكم تلمسوه، اللي بيجيب أسرع شيء نقاط هو اللي بيربح. يلا بعدوا عن بعض عشان ما تدقوا ببعض. 3 2 1. أصفر. حمزة. أزرق. حازم. أحمر. فوفو. تعي شاو الأحمر ما دارتي. هلا كل واحد نقطة صار. أصفر. حازم. أزرق. فوفو. اخضر. حمزة صار كل واحد نقطتين. بدي المقعد الاخضر هدلوك. حمزة المقعد الاخضر هدلوك. كمان حمزة. طيب المرج الزحليطة الحمراء. المرجوحة الصفراء. طيب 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 اللي برجع عيسو الزرقاء. المرجوحة البرتقانية. طيب المرجوحة البني. المرجوحة البني. اللي برجع عيسو زرقاء. المرجوحة البرداني. يلا تعالوا لعندي. هلا بدنا نسأل المتابعين، يا حزركم مين أكثر واحد دار ألوان؟ أنا. مين بتقولوا؟ وقفي هنيك لولو. مين أكثر واحد مسك ألوان؟ أنا. أنا شفت حمزة، بس هلا بنسأل المتابعين لنشوف هن بيعرفوا أكثر، بيدققوا أكثر بالفيديو، بيعدوا. مين بتقولوا أنتوا أكثر؟ أنا حطوا like. هلا لنعمل هي آخر مسابقة لنشوف. حمزة بده يطلع عن طريق اللولب، وفريال عن طريق الدرج، وحازم عن طريق هذا السلم. طريق الدرج كثير سهل. كمان تطلع هي الطلعة، هي أصغر وحدة فيكم. أنت عن طريق اللولب، 2 0 1. وحازم عن طريق الأخضر، السلم الأخضر. اللي بيتزحلق أول واحد هو اللي بيربح. وقفوا بس لا تبلشوا، لا تبلشوا. 1 2 3. فازت لولو. هيك كل واحد ربح مسابقتين معنا، وهيك نكون خلصنا اليوم مسابقات اليوم. قولوا لنا انتم مين ربح معنا لنعطيه جائزة، حمزة ولا فوفو ولا حازم؟ لساتهم متعرفش فوق. يلا قولوا لهم bye.